Salut les amis, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هاد لا فيديو غادي تكون اون بتيت انتروداكسيون اللي غادي نهضروا فيها على ليكونومي دو مارشي فينانسيير وشنو هما لي بوين اللي غادي ندير في لي فيديو اللي جايين ان شاء الله. شنو هما النقاط اللي غادي نهضروا عليهم؟ هما لا فالور اكطويل، لا فالور فيتور اي كو دوبورتونيتي دو كابيتال. غادي نشوفوا كيفاش غنحسبوا لا فالور اكطويل، كيفاش غنحسبوا لا فالور فيتور اي لو كو دوبورتونيتي دو كابيتال. Après, غادي نهضروا على comment les entreprises et l'État émettent des titres financiers. وهنايا في هذا الشابيتر كنهضروا على داكشي تقريبا بحال فينانس دونتربريز، لي تير، لافان، لي بي، ديلي دو ريكوبيراسيون. هادوك لي كريتير اللي شفنا فينانس دونتربريز هما نيت غادي نعاودوهم، مي اللي متغير انه هنا كنهضروا على ايكونومي دو مارشي فينانسيير، اما راه هما ميم ريلاسيون. ابري نقطه واحده اخرى هي ليتود دي زاكسيون. غادي نشوفوا شحال هاد لاكسيون شحال عندها من فالور، غنشوفوا لي droits d'attribution، droits de souscription et كيفاش نديروا هاد ليتود دي زاكسيون ونشوفوا دي زيكزارسيس فيها. ابري غادي نهضروا على الفي دو مارشي، ودابا غادي نوريكم اكزامبل ديال اكزامان وتشوفوا هاد لي بوين نيت راه كاينين في ليكزامان. كما كتشوفوا قدامكم هذا اكزامان ديال 2017. هنايا في البروميير كا كنعطاوهم نحسبوا لو كو دو لومبرانت كما قلت لكم، هو غادي تا هو نهضروا عليه كيفاش نحسبوه. ثاني لو كو دومبرانت. من بعد هنايا في لا كيسيون الثالثه يهضر على سوا لا فالور اكطويل سوا لا فالور فيتور. هكا لي كيسيون اللي كيكونوا في ليكزام سوا كيتعطاو بحال هكا دي كا، سوا كيكون اول حاجه كيكون اون كي سي ام اللي عنده لي زيكزام ديال لي زاني بريسيدون. غادي يشوف هاد النقط هادو نيت كاينين، سوا كيكون كيما قلت لكم سو فورم دان كي سي ام qui était des questions de la valeur actuelle, la valeur future, qui est à la bourse, les actions, etc. Après, qu'est-ce qu'on a? On a واحد التمرين ديال les actions كما قلت لكم. النقطه اللي نهضروا عليها واللي مهمه l'étude des actions. كيكون عندي واحد ليكزارسيس اللي كيكون فيه دي انفورماسيون بحال هكا، كيعطيونا لو بيلان وكيكون فيه دي اوبيراسيون دوغمونطاسيون دو كابيتال اولا دو ريدكسيون دو كابيتال، وكيكون عندنا فيه دي كيسيون اللي متعلقين كما قلت لكم بليتود دي زاكسيون. اي لا ديرنيير كيسيون كتكون كونسيرنون في دو مارشي. calculer le coût d'ouverture la séance des fixines. المهم هادشي كنسميو لا في دو مارشي، هي كما سمينا هنا لي زورد سيزي sur la feuille de marché pour l'action. وهادشي كامل ان شاء الله غادي نشوفوه في لي فيديو جايين. غنشوفوا غادي نبدا لكم باول حاجه بليتود دي زاكسيون، يعني كيفاش غادي نخدموا هاد لو كا هذا ملي يعطينا شي ايتود دي زاكسيون كيفاش نعطيوها. ابري النقطه الثانيه اللي غادي نهضروا عليها هي كيفاش نصايبوا هاد لا في دو مارشي، حيت هما اللي كيدوخوا الناس بزاف. عاد من بعد نرجعوا داكشي اللي باسيك وداكشي اللي ساهل واللي درنا اصلا في فينانس دونتربريز، ونهضروا شنو هي لا فالور اكطويل لا فالور فيتور وهادشي كامل. بون انا حطيتكم دابا في الصوره وعطيتكم لي بوين اللي غادي نهضر عليهم، وان شاء الله في لي فيديو جايين نكملوا ونبداو بليتود دي زاكسيون. او ريفوار على بروشين فيديو ان شاء الله.